يا مرحبا وسهلا اخواتي، شحالكم؟ ياك بخير؟ ياك لاباس؟ نتمنى انكم تعودوا بخير وعلى خير ويجبركم هذا الفيديو في احسن الاحوال ان شاء الله. مرحبا بكم وسهلا في قناتكم، قناة وصفات صحراوية مع فنفنو. اليوم خواتي في هذا الفيديو لي نشترك معكم روتين عدلت الغداية ان شاء الله. وهذا الفيديو الطافلات اللي تعود فيه طريقة قلي الحوت بالملح في الطافلات. قلت لكم في واحد الفيديو عني لين نشتركها معاكم في هذا الفيديو ان شاء الله. الطافلات كيف تراعوا. اول شيء بديت بالحوت، كان نغسل الحوت كيف قلت لكم عني انا. الحوت كنعدلو في الفريغو ما هو مغسول باش كيبقى على حاله وما يخسر عليه شيء. هون الطافلات لا نغسل الحوت ونخليكم مع الفيديو ان شاء الله. وهان الطافلات من بعد ما غسلت الحوت بالنسبة للسيبية قبضتها وقطعتها تقطع ما هو كبير ما هو صغير في القياس. زدت عليها شوي من الملح وشوي من الخل وكاس من الحليب وخلطتها في داك الحليب مزيان. من بعد خليتها درتها في باطا وقفلت عليها وخليت السيبية تترقد في داك الحليب مزيان نص ساعة الى ساعة الى ساعتين كاع. ما الطافلات طولت في الحليب اخر باش الطافلات الساعه اللي تنقله ما تجي قاسيه السيبيه تجي رطبه. بالنسبه خواتي شنو اللي رافقت مع الحوت، عدلت شلاضه بالخضره، شلاضه الطافلات العاديه، شلاضه الجرده. قبضت مارو سلقته مع الماء وشوي من الملح، زدتو باطه ديال الطون بالزيت ديالها والمايونيز صلحته في الدار والكاشير قطعته مربعات والذرة وشوي من الملح وشوي من الابزار وشوي من زيت العود وخلطت هاي المكونات مزيان ودرتهم في طبسيل التقديم. كيف قلت لكم طافلات شلاضة الجردة العادية مع بطاطا وخيزو والباربة مسلوقة وحكيت من الفوق البيض مسلوق. بالنسبة للطافلات الخضراء الساعة اللي انسلقت درت لها طافلات هي التتبيله اللي كنعدل دائما. قبضت طافلات جيره درت فيها زيت العود وشوي من الملح وشوي من الابزار وشوي من الكمون
وشوي من معدنوس مقطع، ودرت الباربة والخيزو والبطاطا. لكم طفيلة الاختيار، الا بغيتو تخلطوا بالمايونيز خلطوا، انا كنعدل هاي الطريقه، والمايونيز كنطرحو اللي بغاه يعدلو. بالنسبه لطفيلات الحوت، كيفاش قلاي الحوت بالملح؟ كديروا الطفيلات الزيت في المقله الين يسخن. الساعه اللي يسخن الزيت كترشوا الطفيلات شوي من الملح. القياس ديالكم انتوما كتقبضوا. انا ما كنكثر الملح بويا امي، ما كنبغي ندير الملح قباله، كندير لا القياس ولا كنقليلهم هما. حقهم هو الاول كيفني كنقلي ديالنا حنا بالملح. كيف قلت لكم الطفيلات كتخلوا الزيت الين يحمى، وكدردروا في المقله الملح، وكديروا الحوت مباشره، ما كديروه لف دقيق لف والو نيشان. كترفدوه من الشبكه فاش كان كيصفى، وديروه في المقله، وما تقلبوه، تخلوه الين تحسوا به عنه طاب. كيف انكم تقلبوه، راه الطفيله تما كيلصق ما كيخسر عليه شي. وهون الطفيلات هذا هو غدانا شلاضه، كيف قلت لكم شلاضه عاديه وسكرفصت عليها في الديكور. كيف قلت لكم حكيت عليها البيض مسلوق، ودرت المايونيز طرحته في الجويرات. وبالنسبة للحوت درته في طبسيل واحد، ودرت بصلة شلاضة بصلة ومطيشة والفلفلة مشوية، والخبز طفيلات عجنته في الدار، والمناضة ودانون الله يحفظها، نعمة من الزوال يا ربي. بالنسبة لهون خواتي اللي نشترك معاكم شي من الماعن، قبضتهم كيف ولفتكم الطفيلات عني اي شي قبضتو الكوزينة، كنشتركوا معاكم باش حتى نتوما تدو فكرة على الأثمنة وعلى الماعن. اي شي الطفيلات قبضتو راني كنصوروا لكم وكنشتركوا معاكم. هون قبضت الطفيلات شي من الطباسيل كانوا غاليني صراحة، وكيف انه كتب مولانا عني نقبضهم وقبضتهم درك. بالنسبة لهون الطفيلات، اول شي اللي نشترك معاكم هي الطابية، قبضتها على حساب فم الدار، كانت خاصتني وقبضتها. الطفيلات ثقيلة وزوينة تبارك الله، ما هي من هادو الطابيات الخفافات اللي كيحركوهم الكرعين الساعة اللي يعود حد داخل تتحرك من بلاصتها، كتبقى في بلاصتها ثابتة ما كتتحرك، وقاسية الطفيلات من تحت بلاستيك. بالنسبة لثمن الطفيلات قبضتها ب900، راهي كبيرة الطفيلات اللي كتبان صغيرة في الصورة. بالنسبة للطفيلات الماعن اللي قبضت الطفيلات هادو طويسات، قبضت منهم 6 ب120. ديكورهم على شكل حوتة ولا ما نعرف. زوينين الطفيلات، زوينين الليدام، زوينين الشلاضة، زوينين الزعلوك، الزيتون، لياسر من المسائل. طفيلات المرقة الى عدتي دايره السفات تحطي المرقه فيهم. المهم لياسر من المسائل تقدي تخدمي بهم. قبضت الطفيلات 6 ب120 الوحده. وقبضت الطفيلات هادو الطباصل، بالنسبه لهاد الطباصل راهم مربعين طفيلات كبار ومنقوشين في الجناب، فيهم واحد الزواقه كيف الورد دايره بالطبسيل كامل. راهم كبار طفيلات كيبانوا صغيرين في التصاور. قبضتهم الطفيلات ب900 الواحد، قبضت 2 يصلحوا الطفيلات الكيكات، تطرحي فيهم الكيكة، البسطيلة، الياسر من المسائل تقدي تخدمي بيهم. وبديع الطفيلات ابيض، داك البديع الزين الفونسي. وما اللي راه كاينين الطباسلو صغيرين تقدي تقبضي ما اللي الطباسل يعود عندك اوسامبل منهم. وبالنسبه لهادو طباسل الطفيلات نفس الشكليه، هادو طوال والاخرين مربعين. بالنسبه لهادو الطفيلات قبضت 2 الياسر الطفيلات تقدي تطرحي فيهم الديسير، الياسر من المسائل.
قبضتهم ب1300 الواحد. قبضت الطافلات 2. كيف قلت لكم الطافلات هادو هي الزواقه راك تقدي تقبضي لهم طبيصلاتهم الصغار، يعود عندك اوسومبل بحال الا درتي كيكه ولا درتي بسطيله يعودوا عندك طباصل الصغار مولي. بالنسبه مولي لهادو القراعي نقبضت 2 قراعي من هادو. ثمن الطافلات 260. تقدي تستعمليهم الماء ولا تستعمليهم العصير. المهم يصلحوا الماء ويصلحوا العصير، مهم كبارات قبالة. في القياس قبضتهم الطافلات ب260 الوحدة. بالنسبة للطافلات هاي الكرتونة قبضت فيها هذه الطافلات ديك الفراقة ديال الخماير كنستعملوها احنا. بالنسبة للطافلات اللي في الداخل كنستعملوها احنا الطافلات الهون الخماير ديال الصحراء الدهاني اللي كتعود كيعودوا معطرين. بالنسبه للطافلات هاي سميتو جابتها الوالده معاها من قليميم. جابتها من قليميم، ما قبضناها من طنطان، جابتها معاها من قليميم. بالنسبه لشحال فيها من فراقه، فيها 3 مفرقه على 3. وباش زوينه الطافلات عند اليد ديالها كتنفصل كتركبيها وقت ما بغيتي وتقلعيها مولي بخاطرك. قبضناها الطافلات في الابيض، بينا عندنا لوسومبل ديال الماعن طبله وسميتو في الابيض زوين. الطافلات ديكورها مختلف على ياسر شفتهم صراحه هون في طنطا. قبضناها الطافلات ب150 درهم. جويرات هاد الطافلات جاج وباش عجبوني عنهم كاينين موجودين كيديروا ب3 ب260. تقدي الطافلات الى تهرسولك والله شي موجودين، يعني ليه تجبري الزليفات ولا ديريهم في بلاد زلافه اللي انكسرت لك. كيف قلت لكم الطافلات قبضناها ب150 درهم، ماشي من هون، ماشي من طنطان، من قليمين. بالنسبه للماعن الثانيين الطافلات اللي يسولوني منين قبضتهم الطافلات عند الطفل اللي مولفه دائما كنقبض عنده الماعن اللي كاين هون في الطنطان. بغيت نقول لكم الطافلات على حسب الماعن اللي كيعودوا على هذا الشكل. نوصيكم الطافلات على الميكات اللي كتشروهم فيهم ولومبالاج الكرتون. احتفظوا بهم الطافلات، ما تزرقوهم يبقاو عندكم. تم طافلات تجبدوهم تستعملوهم وتردوهم الميكات ديالهم والكرتون لومبالاج ديالهم، كيحافظ عليهم الطافلات ما كيخليهم يخسر عليهم شيء. انا عندي الطافلات شي من الماعن فرطت في لومبالاج ديالهم والله لا دخلهم الصدى، دخلهم لي شوي من الصدى وما كنغسلهم ودخل لي لهم الصدى. على حساب طنطان المدن اللي فيهم البحر كيصدوا ذو المسائل بالعجله فيهم. وهون طافلات لحقت معكم نهاية الفيديو. نتمنى على الفيديو الطافلات ينال اعجابكم ونعود خفيفة على قلوبكم، ما نعود تقلت عليكم. ومرحبا بكم وسهلا في قناتكم، قناة وصفات صحراوية مع فنفن.